السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نرحب بكل واحد راه معايا في هذا الفيديو، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وصفة تاع اليوم كيكة المناسبات، كيكة بذوق الزبدة. في récipient حطي رشة تاع الملح، 3 عظمات بدرجة حرارة الغرفة، كاس سكر حبيبات، نخلطو مليح بالضراب اليدوي او الكهربائي حتى يتبدل لون البيض ويذوب لنا السكر شوية. تبعي الفيديو حتى الاخر بالطريقة اللي راني ندير فيها تنجح لك ان شاء الله 100%. زيدوا لها كاس الا اصبع زيت، الزيت ما نديروش دفعه واحدة، نزيدوه شوية شوية. jamais ديري الزيت دفعه واحدة في les cakes، عجل اللي يخرج لك كي طيب تخرج لك مزيته والزيت تخرج هكذا. كي ندخلوه يثقال لنا الخليط والزيت تدخل كاع مع المكونات مع البيض. نخدم نشدو كاس حليب نديرو في كاسرونه، نزيدو له مغرفه تاع الزبدة ونخليوه يغلي. الوقت اللي راه يغلي نزيدو 2 كيسان فرينه ندوزوهم في الصفايه مع كيس ونص خميره كيميائية، وندخلو الفرينة مليح في الخليط مع la vanille مبشور الليمون. ندخلوه مليح ونتحصلوا على خليط ثقيل نوعا ما، ماشي هذا هو الخليط تاع الكيك اللي نحتاجوه. كي ندخلوا الفرينة كاع يديك ونتحصلوا على الخليط ثقيل، نزيدوا له هذاك الكاس تاع الحليب يغلي والمغرفه تاع الزبدة. هذا هو السر اللي يروح لها نكهة تاع الزيت، تجي مشربه وخفيفة وهايله بلا ما تشربيها. le temps اللي رانا نخدمو فيها حنا درنا الفرن يسخن على 180 درجه، ندخلو كاع هذاك الحليب في الخليط الاولاني حتى نتحصلوا على خليط سائل. في moule مدهون بالفرينه والزبده، بالزبده والفرينه، نفرغوه ندخلوه الفرن 35-40 دقيقة يكون واجد، حمر من تحت ومن الفوق، يطيب 45 دقيقة على 180 170 على حسب الفرن تاعك. نخبطوه شوية باش نخرج كاع الفقاعات اللي فيه. كي يطيب لنا نقلبوه، شوفي كيش طاب حميمر هايل، يجي خفيف. جابونج. في كاسرونه نوجدو la crème اللي نخدمو فيها، 2 كيسان حليب نزينو بيها، 2 مغارف مايزينا، 2 مغارف سكر، تقدري تروحي حتى 3 الا حبيتيها حلوة، 2 مغارف كاكاو، نعقدوهم فوق النار، مغرفه صغيرة مارغرين، نخلطو على البارد، نزيدو نديرو la chocolat. انا درت chocolat noir، انتي حره ديري شوكولا بالحليب، شوكولا بالبندق، ديري واش تحبي. نعززو النكهة تاع الشوكولا في la crème. ونفرغوها فوق الكيك نزينو بيها. نسووها مليح ونزينوها بخطوط بيوضة تاع ال chocolat blanc. التزيين يولي ليك اختياري، انا زينتها بخطوط شوكولا بيضاء وحبة لوز. تقدري ديري les fraises من الفوق، تقدري ديري لها les fruits كما تحبي. نقسم لك هنا باش تشوفي كيش خرجت، جات خفيفة هايلة، الشكل تاعها شباب. لحقتي لهنا ما تنسيليش j'aime واشتراك الا عجبتك الوصفة. الى فيديو قادم ان شاء الله، الى اللقاء في امان الله.